اش كاين في الرباط. Donc اول فيديو من الفيديوهات ديال اش كاين في الرباط هو زيارة للمتحف ديال السيرة النبويه، اللي من اجمل البلايص اللي عجبوني هنا في الرباط، ونصح بان اي واحد انه يجي يزور. المهم، بلا ما نطول عليكم في الهضره، يلا تشوفوا معايا المتحف، بالاضافة الى حتى الموقع ديالو وجميع المعلومات عليه. المتحف الدولي للسيرة النبوية، كيتواجد هذا المتحف في شارع الجيش الملكي، وبالضبط في مقر ال ICESCO بالرباط. بالنسبة اول حاجة، قبل ما تدخل خاصك ضروري تدخل بعدا ال site اللي نخلي لكم لتحت، موقع تحجز التذكرة ديالك، كتكون التذكرة مجانا. من بعد كتدخل لهاد la salle، كتسنى شوية لما ما توصل النوبة ديالك وكتدخل. ننطلق جولتنا من هذا المكان. الزيارة كتبدا مع المؤطرين اللي كيرافقوكم طيلة الجولة مدة 45 دقيقة، وكيوريكم يشرحوا لكم كل شيء. غادي تشوفوا مجسمات المكة المكرمة والمدينة المنورة، وأيضا غتشوفوا تجسيد تقريبي لحجرة الرسول صلى الله عليه وسلم، وغادي تشوفوا حتى بتقنية ثلاثية الأبعاد. الصراحة جو روحاني. وهذا هو متحف السيرة النبوية بمدينة الرباط، اجمل البلايص اللي عجبوني هنا وجيت اليوم. الحاجة اللي ننصحكم بها هو انه تجوا تزوروا هاد البلاصه، لانه ما بقاش بزاف غادي تحيد او لا غتحول، لان هذا المتحف هو متحف متنقل. اهم حاجة تجيو زوروه، لانه لما زرتيهش والله غتندم. كاين بزاف د الحوايج ما تصوروش، لان بزاف الاماكن ممنوع فيهم التصوير، غير ان الجولة واحد الجولة اللي مشوقة بزاف. Donc هنا نقول لكم تهلاو في راسكم، تشوفوا الفيديو اخر، بلاصة اخرى مع اش كاين في الرباط.